في ساعات ناس ممكن تشتغل معاهم تحس ان هو لا هو عايز ينجح لوحده. طول ما انت بتحل مشاكل، طول ما اللي انت بتعمله ليه فاليو. في فرصة واضحة قدامنا في مصر في الاي اي، ولا هنقعد نتكلم عليه وهيعدي يجي مكانه البي اي والسي اي والتي اي وكله يفضل فايت من قدامنا كده عم نتفرج عليه؟ يعني المشكله ان هو لو عدى مش هيعدي من قدامنا، هو هيعدي علينا. هل انت شايف ان كل اللي راحوا السعودية دول هينجحوا؟ النجاح المؤقت عشوائي. اكبر شركة سوفت وير في مصر واكبر شركة بتقدم حلول للإدارة عن بعد واكبر شركة عملت ذكاء صناعي او ذكاء اصطناعي جوه السوفت وير او جوه البرامج، وفي رأيي ان هم عرفوا يستفيدوا كويس جدا من صعود الخليج وعرفوا يقدموا حلول صح للسعودية. زباينهم اسامي كبيرة جدا. انا بحترم جدا شركة روبوستا اللي تحت إدارة صاحبي واخويا واستاذي وحبيبي حسين محي الدين. حبيبي انا جيت والله، انت اللي استاذنا كلنا. ازيك يا حسين؟ عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله كله كويس. كله جميل. النهارده هتبقى حلقة من المال الحلال. حلو قوي اسم البودكاست. حبيبي حسين والله بس بيحط مسؤوليه كده وبريشر كبيره على رهيب. الناس تستنى ان انت هتقول لهم حاجه. رهيب، وفي اختيار الناس كمان، يعني في اختيار الضيوف. يعني الموضوع صعب لان الاسم لازم يبقى حد عمل حاجة كويسة وفي نفس الوقت في شوية ethics او في شوية مبادئ واصول. يعني خلينا نبدأ كده بسؤال. تعمل ايه النهارده؟ والله انا زي الفل، مبسوط ان انا معاك. احنا مش عارفين نتقابل بره بودكاست، اضطرينا نعمل بودكاست عشان نجيبك يعني. انا وحسين جيران بس يعني للاسف وقتي وقته. بس انا احتفل بالمناسبه دي. الله، جبت لك معايا هديه. الله الله ابناء محي الدين. الله، ده ايه ده حسين؟ ده كتاب عن عائله محي الدين، عشان انا عارف راجل صديق العيله. الى نجاة المجتهد الخلوق ملهم الاجيال حكيم الزمان والمكان. حسين صديق الكفاح ورمز النجاح. حسين الله يخليك يا حسين. طلع لي كنجتي. ربنا يحفظك حبيبي. شكرا يا حسين والله. عائله محي الدين قريبه لقلبي يعني. ما انا عارف والله، انت راجل اصيل. ربنا يخليك. اتكلمنا عن عائله محي الدين، اثرت فيك ازاي وازاي وانت شايل الاسم ده؟ فرقه في ايه وفايدك في ايه وحط حمل في ايه؟ والله يعني الواحد وهو صغير يمكن ما كانش بيحس ان العيله ممكن تفرق في البني ادم او في سلوكه او كده. وبعدين لما بيكبر بيكتشف ان فعلا العيله سواء انت اردت او ما اردتش هي بتطبع عليك بشكل ما. وفي ناس نبهوني كمان للموضوع ده. يعني انا ما كنتش بستعمل اسم حسين محي الدين، انا كنت بستعمل اسم جدي حسين امان الله. وبعدين مره حلو قوي اسم امان الله ده. اسمه مميز جدا، مش كده كنت بستعمله. ولسه لازق مع ناس كتير، يعني لسه ناس كتير. بس اكتشفت قيمه العيله. واكتشفت فكره ان انت كمان تبقى فاهم انت شخصيتك اصلها جاي منين. فابتديت مثلا افكر ان احنا عيلتنا عيلة كده سياسية عسكرية اقتصادية، تأثر في شخصيتك، تأثر في انت تفكر في المواضيع ازاي. الناس اللي انت بتحب تتعامل معاهم شكلهم عامل ازاي، اسلوبك في التعامل شكله عامل ازاي. فحاجة كويسة يعني. ومهم بقى ان البني ادم يعني يعرف يشيل المسؤولية ويضيف اضافة تضيف للعيلة. المنافسة مع خالد محي الدين ومحمود محي الدين. لا ما فيش منافسة. صعبة. لا دي مش منافسة. صعبة جدا يعني. بس الواحد بيحاول يحط البنش مارك يعني، ويحاول يسعى انه ممكن نقول انت رجل التك في العيلة يعني. دي برضو حاجة كويسة. مفيش منافسة. انا بنافس نفسي. طب خليني اكلمك على حسين. اتطور ازاي؟ يعني انت حسين لما بدأت وانت من الجامعة، لو عندك فرصة كده تقعد مع نفسك وانت في 2008 ولا 2009 وانت بتبدأ دلوقتي، ايه اللي اتغير وايه اللي تشيله وايه اللي تحطه وايه اللي يعني تنصح نفسك وانت صغير بايه؟ بص انا بصراحة لما بحاول ارفلكت احس ان في اكسبيرينسز يمكن فرقت معايا من قبل الجامعة. يعني وانا صغير مثلا في سن 7-8 سنين كنت ابتديت فاكر الموبايل النوكيا زمان كان عنده رينج تونز كده بتكتب ارقام. كنت بطبع ورق عليه الرينج تونز دي، واحدة انجليزي وواحدة عربي، وببيعهم في النادي اللي هي 5 2 3 4 8 معاك 4 2 8 5 خصمات كده. فدي حاجات علمتني مثلا ان انا اعمل ماتيريال بتتباع واعمل لها برايسنج اند سو اون. بعديها برضو ابتديت ابيع. رحت المعرض بتاع النادي لقيت واحد بيبيع سيديات عليها افلام ولعب وكده، فقلت له طب ما تيجي انا ابيع لك. ابتديت ابيع له، ابتديت اتعامل معاه، ابتديت اعمل بالك برايسنج، وابتديت اعمل شيتس اتراك فيها انا بعت كام سي دي من الفيلم ده وكام من اللعبه دي. فالحاجات دي كلها I think was a very good experience. دي حاجه انا بفكر فيها ليه؟ لان انا بفكر ان انا بعمل انترفيو لحد
انت ممكن تسمع من واحد كل الكلام اللي هو عمله في الشغلانه اللي فاتت امثال، بس بحس ان هو الاكسبيرينس اللي الواحد بياخدها منه وهو طفل هي اللي بتفرق معاه قوي. صح. وقد ايه هو ده بيأثر عليه ان هو بقى ستريت سمارت، ولا هو عدى بمصاعب. لما النهارده بتشوف السي او بتاع انفيديا وهو بيحكي كان بينظف الحمامات، او تسمع السبيتش بتاعت ستيف جوبز في الجراديويشن بتاع ستانفورد، المقاسي دي كلها هي اللي بتعمل الناس اللي هم طفرات اللي مش موجود زيهم يعني. بص انا مقتنع قوي باللي بتقوله، لان انا كمان اليومين دول بحاول افهم الجينزي. فهمتوا؟ زي فضل كده ابن اظن فضل اصغر صح؟ فضل يعتبر الفا اللي هي اصغر. بحاول افهم الجينزي، بقعد مع اولاد اخواتي وكده. مش قادر اتخيل الناس دي وهم قدنا هيبقوا عاملين ازاي، لان هم بيتعاملوا بليفل تكنولوجي وليفل اكسبوجر وليفل رحت في مدرسه كانوا عاملين انسبايرد باي شارك تانك، كانوا عاملين كده ايه بيتش كومبيتيشن. صدقني انا ما بنبهرش بسهوله، بس انا يوميها انبهرت. العيال عندها 10 سنين و11 سنه بيعملوا حاجه كونفيدنس رهيب. في ناس منهم مخلصين كورسز في هارفارد اونلاين يعني، صغيرين. ناس بيعملوا ستوري تيلينج حتى لو بروجكتس بسيطه، ممكن واحده تكون بتعمل كوكيز بس عامله حواليها ستوري تيلينج وجيميفيكيشن ومودلز مختلفه. اي ثينك هتاثر تماما على فكره البراند اكسبيرينس. يعني حتى البراندز بره، احنا بنشوف البراندز الكبيره بيعملوا كولابوريشنز مع البراند الجديده. الولاد دلوقتي بيشتروا براندز انا ما كنتش عمري اسمع عنه خالص، ولوكال براندز وحاجات كتيره مختلفه اوفر سايز. بعمل شويه انفستمنتس كده اليومين دول، بحاول بغير الموديل. تعرف كنت باخد 0.1 و 0.2 كتير، بحاول اخد 10 و 20 قليل. فببص على محل بتاع لوكال براندز دلوقتي، فرحت ازوره صديت. انا مش عارف ايه الماركات دي، مش عارف ايه الناس دي، مش عارف بيلبسوا ايه، مش عارف، مخي مش عارف ياكسبت يعني. بس الحاجات دي فيها بوزيتيفز كتيره جدا يعني. اي ثينك اللوكال براندز دي ممكن تكون فرصه تاني ان اندستريز كنا كومبليتلي راكنينها على الرف كويس جدا، تبتدي تطلع تاني، يبتدي يبقى في ناس اصلا بتشتغل في حاجات غير مهندسين ودكاتره. في حاجات كتيره قوي بتحصل اي ثينك از بوزيتيف يعني. طب خلينا نخش في المال الحلال شويه. انا حابب افعص شويه معاك. ايه حاجه مثلا بتحس يعني، هل مثلا حد بيراعي ربنا وحد بيعمل شغل حقيقي وبتحسه اثيكال ممكن تشتغل معاه اوفر حد ممكن يبقى اشطر بس ما عندوش الحته دي؟ ولا ما بتحطش ده في اسبكت انت بزنس بزنس؟ بس بتفرق الشخصيه يعني. هو بيراعي ربنا ولا لا دي حاجه انت ما بتعرفهاش، لان مش شرط اللي بيدعي انه بيراعي ربنا يكون بيراعي ربنا، ومش شرط والمظهر مش بس انت بيبقى في احساس ان اللي قدامك ده بيحاول يعمل حاجه غير مجرد ان هو يبقى دايما الواحد بيتشطر على اللي قدامه، او مجرد ان انا اخد الحاجه دي ارخص، او ان انا اقسم عليه مش عارف ايه او كذا. فانا بحب الشخصيات اللي هو بيعمل حاجه وهو فعلا عايز دايما يبقى فيه وين وين، مصدق فيها ومصدق وعايزك تنجح زي ما هو ينجح. في ساعات ناس ممكن تشتغل معاهم تحس ان هو لا، هو عايز ينجح لوحده. فاللي بيبقى عايز ينجح وانت تنجح بالعكس بتفكروا مع بعض، يبتدي يديلك مساحه وتبتدي انت تديله حاجات انت اصلا ممكن تكون بره التعاقد بتاعك وانصار. ودي الحاجات اللي فعلا بتخلي الواحد مبسوط وهو بيشتغل. المشاريع التانية بقى اللي انت بتقول لي في مشاريع خناقتك، ساعات بيبقى مشروع بقى كل واحد واقف للتاني على الواحده والموضوع مش ماشي، ما بيمشيش، بتبقى معقد كده. بالظبط، نسلمه بقى وخلاص الفلوس بالنسبه لك يعني ايه مهلش؟ والله الفلوس يعني انا فعلا بحس ان احنا مش بنشتغل عشان فلوس. يعني الفلوس بالنسبه لي هي المينز انك تدفع بيها الحياه الاساسيه، مصاريف المدارس، الايجار، الاكل، اللبس، الحاجات دي. بس بيون ده هي الفلوس فعلا. وبالذات في يعني احنا اكتر جيل بيتهيألي شايف ان الفلوس ملهاش قيمه، لان انت ممكن تقعد 10 سنين بتحوش وفي تيجي بعد 10 سنين تلاقي الفلوس دي ايوه انا عملت بيها ايه. فاول حاجه مهم، انت في الطبيعي في حياتك انت راضي عن الحاجه اللي موجوده ولا لا. والحاجه التانية لو في يعني فكره على انت بتستثمر او بتحوش او كده، يبقى لازم تبقى نون كاش. يعني الكاش ده حاجه انت ممكن تستعملها بس عشان يبقى عندك باك اب فور ايمرجنسي، عندك طوارئ، عندك حاجه، عندك فلوس على قد الطوارئ دي. بس غير كده ما بقاش حد بيبقى بيكنز فلوسي. اخر مره الراجل اللي ماسك حسابي في البنك لقيته جايبني بيقول لي يعني انت وفوربس وسي ان ان وقرفنا عندك 16,000 جنيه في البنك. قلت له انا ما يعني بفكر بطريقه تانية. فجيلنا معظمه
شبه كده. احنا شفنا اصلنا الجنيه بيتزحلق جامد، وشفنا ناس بتختني وبتفتقر ومطبات كتير، فبقى عندنا I think ده اظن ده فينا كلنا يعني، فينا كلنا يعني. وبقى حتى يعني بيتهيألي معظم الناس يعني ما بقاش بيفكر ان هو يمتلك البيت بتاعه، ممكن يفكر ان هو يمتلك عقار، يعني نفسه ان هو يمتلك عقار، يا اما بيحوش فيه يا اما هيصيف فيه يا اما كده، بس عادي جدا ان هو مش لازم يمتلك العقار. فاعتقد الكالتشر بتتغير بشكل كبير والاجيال التانية هتبقى اكتر كمان اظن يعني انا قريب شويه من الجيل اللي هم بيتموا 18 دلوقتي في العيله، يعني مش فارق لهم يجيبوا عربيه اصلا مثلا. يعني انا فاكر انا كان كل املي في الحياه ان انا اشتري عربيه، دي كان بالنسبه لي قصه. هم اصلا مش فارق لهم اصلا، يعني امتلاك الاشياء بالنسبه لهم كله اتغير، يعني ايا كان الفئه العمريه او الفئه الاجتماعيه، بس بيتغيروا يعني. خليني اسالك سؤال سخيف شويه. انا عشان مقرب من حسين شويه، انا عارف ان حسين ما اتاخدش في الهايب بتاعه الفاندنج والفلوس وكده في مصر، وحتى كنت بقعد اقول لحسين يا حسين تعالى نعمل برودكت ونلم عليه 20 30 مليون دولار وكده، وحسين ما كانش بيجي معايا في القصه دي، وفي الاخر يعني هي واز رايت اي واز رونج، يعني أنا كنت غلطان. ما حسيتش بفير اوف ميسنج اوت او بانك كنت عايز تبقى جزء من القصه دي وقتها؟ ما حسيتش ايه ده، طب انا ليه مش واحد من الشركات اللي بتلم مئات الملايين من الدولارات؟ ولا كنت حاسس انها هتفرقع كده كده يعني في واحد من المانترز اللي هي من 15 سنه قال لي ان هي بابل وهتفرقع، بس انا مش دي مشكلتي. انا الفكره ان هو في حته الفاندنج دي، هو at the end of the day الحاجه اللي الواحد لازم يفهمها ان في الاخر الفاندنج والانفستمنتس دي هو دين عليك. صح. هو ده مش مكسب، هو for some reason احنا بنحتفل بيه على اساس ان هو حد كسب الفلوس دي. هو ده مش مكسب، هو دين. بدل ما اخد دين من البنك خدته من المستثمرين، بس انا كمان عليا مسؤوليه ان الفلوس دي ترجع وترجع بالارباح بتاعتها. صح. فهي برضو، هو انت عشان تاخد 20 30 مليون دولار لازم تكون قد ان انت ترجعهم ب 50 و60. هل في بقى ماركت وانت جاهز وعندك التيم الكيبل وكده؟ فطبعا اكيد كنت دايما بكويستشن لما تلاقي ان الموضوع ايه ده يا جماعه، الموضوع سهل قوي مش عارف ايه. بس انا يعني مبسوط ان احنا وستيك الفكره اللي احنا ابتدينا بيها. احنا يمكن من ساعه ما ابتدينا في 2012 2013 سامها وحطينا لنفسنا كده، معرفش جت منين يعني، بس ان احنا باي 2030 we want to IPO. I think ان احنا we're on this track وماشيين بخطوات بسيطه يعني. 2030 by 2030 يعني 18 سنه بلان، مش بلان يعني، more of a vision. بنبلان اكتر يعني، ابتدينا دلوقتي نبلان 3 سنين ب3 سنين بما ان كمان الفتره قربت. بس I like this kind of growth يعني. برضو لما كبرت واتعلمت ابتديت افهم ان هو الشركات مثلا اللي بتنزل في البورصه it's better to deliver البيزنس بلان بتاعتك مش اكتر ومش اقل، عن ان انت تعمل نجاح رهيب السنه دي والسنه الجايه تعمل وحش واللي بعديها تعمل حلو. ده كده عشوائيه يعني، النجاح المؤقت عشوائي. الصح ان انت يبقى عندك consistency، والصح ان انت يبقى عندك commitment to deliver اللي انت وعدت المستثمرين بيه. فده بقى احنا بنحاول نتعلمه جوه، ازاي عندنا better governance، ازاي ان احنا فعلا البلان اللي بنحطها وما توعدش الناس يعني، برضو do not under promise بزياده يعني، ولا over promise ولا under promise. فدي الحته اللي احنا بنوبريت فيها واللي احنا بنتعلمها. وانا يعني ايه، بالعكس انا البيزنسز اللي في مصر اللي بتنجح اغلبيتها بيزنسز مش عاديه خالص. بالظبط. يعني انا بصراحه يعني انا من الناس اللي اتسحبوا شويه في البالونه دي، بس ستر ربنا ان انا يعني اخترت ان انا اخرج منها في نص 21. يعني ده ستر ربنا علينا يعني. فخرجت واول ما خرجت حسيت هو انا عملت كده ليه؟ انا ليه بطلت العب اللعبه دي، وليه بطلت اريس فلوس؟ وحتى لما اشتريت اكزيتس يعني اشترفت عليها من جيبي الاول سنتين، ولحد ما اتاكدت ان الموديل تمام ودخلت ناس استراتيجيك قليلين قوي. فانا حاسس باللي انت بتقول عليه. بس برضه في ناس عملت فلوس يعني، خلينا برضه نقول ان دايما في اوتلايرز هنا اوتلايرز هنا، يعني في هنا وفي هنا يعني. بس هي يعني الايكو سيستم نفسه مختلف يعني. trying to copy a model من نجح في امريكا انه ينجح في مصر، هو الايكو سيستم مختلف خالص. الانفراستراكشر بتاعت التعليم مختلفه، الانفراستراكشر بتاعت التكنولوجي. حتى انت في امريكا ممكن تروح تعمل اوتونوموس كار، انت في مصر هنا مشاكل مختلفه. انا مش محتاج اوتونوموس كار، انا محتاج حاجه تانية. وعشان كده الستارت ابس اللي ناجحه في مصر هي غالبا الحاجات اللي هي لوكالايزد، مكسب، بريدفاست، بيشتغل على سوق حقيقي موجود، مش على سوق مش ما يناسبش. وتك انيبل يعني، هو يعني
بما انك قلت مكسب بريفس، انا مقرب من بلال ومصطفى من بدري قوي يعني. هم حلوا مشاكل موجوده بالتكنولوجي بس ما عدلوش على السوق. بالظبط، لازم تامبريس الوضع. حضن السوق زي ما بيقولوا، وحطوا تكنولوجي، وطبعا بيعدوا في مطباتهم، بس ما شاء الله عليهم بيتخطوها يعني. انا اسالك سؤال كده، انا شرس شويه. السوق السعودي، انا كنت بتكلم مع حد كبير قوي في السوق السعودي، فبقول له امتى اجي، امتى افتح في السعوديه. انت عارف انا عندي الحمد لله علاقات كويسه وعندي قرايب هناك وكده، بس بروح اتكلم في ليب، اعمل ورك شوب، بس حاولت ما اخشش قوي عشان ما اتحرجش بيني وبينك يعني. فسالته، قال لي تبقى رقم واحد في حاجه معينه بتعملها، فتيجي هنا نعمل معاك شراكه فيه. هل انت شايف ان كل اللي راحوا السعوديه دول هينجحوا؟ والله هو يعني طبعا سؤال مهم، لان السوق السعودي دلوقتي من اكبر الاسواق في المنطقه، وكمان في حاجات في جوانب معينه من اكبر الاسواق في العالم. فلازم الواحد يفكر فيه كويس. واعتقد ان عامه الخروج من السوق الاصلي بتاعك لاي سوق هي عمليه صعبه جدا. والخروج لسوق بيكبر بسرعه وعنده اكسبكتيشنز عاليه وفي تنافسيه عاليه هي برضو حاجه صعبه. وانا ما كنتش اشتغلت في السوق السعودي، يعني اشتغلت فيه زمان بس كونسلتنت يعني لبزنسز اوريدي اكزيستنج، بس ما كانش شركتي يعني. هو السعوديين ما شاء الله شاطرين جدا، الجيل الجديد رهيب. وهم اعتقد ان هم برضو الجينز بتاعتهم في التجاره وطريقه التعاقد وطريقه ان هو يختار البارتنر اللي هيشتغل معاه وكده، بالنسبه لهم ده ديفولت. فهو سوق صعب، فلازم لو انت هتروح السوق ده لازم تبقى بتفكر انت هتوفر ايه بشكل ايه. وسبيشالي ان هم للاسف في بعض الستيريوتايبس اللي هو ممكن ايه، دلوقتي الوضع شكله عامل كذا، فانا كل الناس عايزين يجوا يشتغلوا عندي بغض النظر عن هم بيوفر فاليو ولا لا. فلازم فعلا توفر ريل فاليو. والبارتنرشيبس عامه من الحاجات المهمه في السوق، اعتقد ان هي مهمه في كل الاسواق يعني. بس having a good partner او good set of partners هناك، بحيث ان انت تقدر توفر التكنيكال فاليو بتاعتك، البارتنر يبقى بيوفر اللوكاليزيشن المطلوب. بس هو سوق انا اعتقد ان هو بالنسبه لمصر ومصر بالنسبه للسعوديه، اعتقد التكامل بينهم مهم جدا، ومش مهم لمصر بس، مهم للسعوديه كمان. يعني البروجكتس اللي احنا بنشوفها مثلا في حاجات سواء كونسلتنج، في ديجيتال ترانسفورميشن، في تكنولوجي، في كده. انتوا فتحتوا هناك؟ احنا كان عندنا شغل هناك بقالنا سنتين، يمكن مع جهات مختلفه، جهات حكوميه مين وجهات الحكومة؟ خاصه. 80% حكومه، 20% قطاع خاص يعني. فالتكامل ده مطلوب، والسعوديه بتلعب دور. انا شايف برضو ان هم بالعكس يعني، بقى في دور دلوقتي في الريجن حتى بعيدا عن الشغل، ان ما بقاش العيال الصغيره تنبهر بالغرب. العيال الصغيره بقت تبص ايه ده السعوديه فيها دوري كوره، ايه ده السعوديه فيها مش عارف ايه. ابتدى يبقى في حاجات في الريجن. وهم ما بقوش ينبهروا. انا واحد صاحبي هناك كلمني قال لي انا جاي لي ضيف كمان شويه، طلع بيل جيتس جاي له المكان اللي هو فيه. والله هم حتى بقاش عندهم الانبهار اللي كان زمان موجود عندهم يعني هي تو واي يعني. فبقى في دور ريجنال، بقينا نبص على الريجن ان هي والله البوتنشال ممكن يكون في الريجن، مش بالضروره ان هو في اماكن بعيده بكالتشرز كومبليتلي فورين عننا يعني. لو انت صحيت بكره الصبح مفلس على الحديده خالص، مفيش يعني، ومعكش ولا مليم ولا عندك عربيات ولا عندك بيوت ولا عندك ايه، معاك التيشيرت الابيض والبنطلون ده، حلو كويس، هتعمل ايه؟ هبيع التيشيرت في مطار لا والله هتشتغل ايه؟ مفيش خالص. هشتغل ايه؟ اشتغل كونسلتنت، اشتغل اساعد الناس اللي عندها شركات ازاي يحطوا استراتيجي لحد ما افكر هعمل ايه نكست يعني. بس هتبيع وقتك يعني. بس عايز اقول لك على حاجه، هبيع خبرتي مش بالظبط الوقت. بس في حاجه انا قريتها وانا صغير اثرت فيا قوي، في كتاب كده اسمه How to Stop Worrying and Start Living، بس انا قريته بالعربي. هو كيف لا تقلق وتبدا الحياه. دع القلق وابدا الحياه. دع القلق وابدا الحياه. قريته وانا صغير قوي. في حاجه فكره في الكتاب ده انا شايفها فكره قويه جدا، لان انت اي حاجه انت خايف منها اسيوم الورست كيس سيناريو بتاعتها، وعقل بقى عنيف قوي. لا خالص، ده بتخليك قوي جدا. طيب يعني انا قادر اطبق ده في كل حاجه الا في الصحه بس. ان انت اي حاجه، هو اول حاجه في دماغ الصح، ما هي دي اكتر حاجه بس اقلم نفسك مع الورست كيس سيناريو ده. بعد ما تاقلم نفسك مع الورست كيس سيناريو ده، كل السيناريوز بتبقى هايله، يبدا من تحت بقى. بتبقى هايله.
فانا على طول في دماغي السيناريوهات السوداويه اللي انت بتتكلم فيها. بس ربنا يستر. طيب لو حد بيبدا سوفت وير هاوس او بيبدا روبوستا فروم سكراتش في اللحظه دي 2024 تنصحهم بايه او تنصحوا بايه؟ بص، لو حد بيبدا اي حاجه انصحه ان هو يبتدي مع مشكله ومع كاستمر. يعني ايا كان هو هيعمل ايه، لو هو هيعمل حاجه في التكنولوجي في السوفت وير او كذا، هو لازم يشوف مشكله، لازم يشوف كاستمر اولاني يشتغل معاه ويبني معاه الحاجه دي. احنا لما جينا نبتدي روباستا زمان كان ناس كتيره جدا اصحابي كنت بشتغل مانجمنت كونسلتنت، انت هتعملوا ايه؟ يعني هتعملوا ويب سايتس، هتعملوا ايه تاني؟ ابتدينا من مشكله بسيطه، سمول بزنسز عايزين يعملوا ويب سايتس يحطوا عليها كاتالوج، وبعدين المشكله اللي بعديها الماركتنج مانجرز بقوا عايزين يتفاعلوا مع اليوزرز على فيسبوك، وبعد كده فمشكله بتسلمك لمشكله بتسلمك لمشكله، وطول ما انت بتحل مشاكل طول ما اللي انت بتعمله ليه فاليو. حلو الكلمه. طب حسين، عايزين بقى نخش في حسين الانسان مش الفنان. الشغل واخد وقتك كله ولا بتشوف العيله وبتتعامل مع العيله ولا على حسب انت بتسالني ولا بتسال العيله يعني. شايف ايه؟ انا شايف ان انا بشوفهم بصراحه، يعني انا شايف ان انا I spend good time. بالنسبه لي العيله عامه مهمه جدا، العيله اللي هي الصغيره، الاسره، يعني ما بقاش عندي وقت بصراحه اشوف العيله الكبيره انتوا عيله كلها. زي حالاتنا احنا برضو، لو حاولت اشوفه مش هنخلص يعني. لا بس انا على طول يعني لازم اقضي وقت مع الولاد، بوصلهم المدرسه، لازم انا على طول انفولد معاهم في التمارين والماتشات. بتوصل الصبح؟ بوصل الصبح كل يوم. اوكي، بس ترجع؟ لا ما برجعش، صعب. في نص يوم الشغل، بس ممكن يوم كده في الاسبوع فيه مش عارف ايه راندم كده ببقى على كول وكل حاجه، وادخل المدرسه اعمل ميوت واخدهم واطلع وكل حاجه. بس انفولد في حياتهم، انفولد في التمارين، انفولد في الحفلات اللي في المدرسه، هم عايزين ايه على طول. ابني الكبير بنتكلم على واتساب، فانا انفولد وبحب ده جدا. في الويكندز وكده انا ما بشتغلش، بس اللي هو ما بشتغلش اللي هو انا كونكتد، يعني انا كونكتد على واتساب بس انا ما بشتغلش. يعني صعب قوي افتح الكمبيوتر او اعمل ميتنج في الويكند الا لو في حاجه اكستريملي ايرجنت يعني. ودي حاجه مهمه بالنسبه لي. بص، اكيد انت زهقت من السؤال على ايه ان كله بيتكلم عليه، واكيد ده بقى كليشيه وبتاع، بس خليني اساله لك بطريقه تانية. هل في فرصه واضحه قدامنا في مصر في الاي اي، ولا هنقعد نتكلم عليه وهيعدي ويجي مكانه البي اي والسي اي والتي اي وكله يفضل فايت من قدامنا كده عم نتفرج عليه؟ هو المشكله ان هو لو عدى مش هيعدي من قدامنا، هو هيعدي علينا يعني. اوكي. احنا حلو. لا احنا محتاجين نفكر فيه. يعني هو كل الدول دلوقتي فعلا بتحاول تحط اي استراتيجي، بتحاول تشوف هي هتبقى فين، هي هتعمل ايه. انت مش لازم تنافس الشركات العالميه في انك تديفلوب الاي اي، بس ازاي انك تبقى جزء تبقى جزء، ازاي ان انت تمرنه، ازاي ان انت تعمل منه موديلز معينه مناسبه للكونتنت بتاعك، ازاي ان انت تعمل اكسبيرينسز معينه ملائمه ليك، وتبقى فاهم هو هيدسربت السيرفيس بتاعتك ازاي. يعني ليتس مثلا اسيوم ان انت معتمد مثلا على الكول سنترز ان هو قطاع مهم بالنسبه لك في وزاره الاتصالات، لازم تبقى فاهم ان ده سيكتور هيجي له وقت وهيموت. طب انت بتعمل ايه عشان تأدابت مع الموضوع ده؟ طب ايه الاستراتيجي؟ وده جزء مهم جدا، ولازم الشركات تفكر، كل شركه يعني كانت بتفكر. احنا كشركه حتى لو احنا بنعمل اي اي، احنا على طول بنفكر احنا الاي اي ده هيغير شغلنا ازاي. ما في حاجات كتير احنا بنعملها الاي اي هيعملها بدلنا، او في حاجات كتير احنا بنعملها بكوست عالي الاي اي هيعملها بكوست اقل. فلازم يكون في اي استراتيجي لكل الاورجانيزيشن او منظومه معينه، سواء هي شركه بلد وبني ادم برضه. كل بني ادم محتاج يفكر في شغلته الاي اي ممكن يساعدها ازاي او هيأثر عليها ازاي، لان هو الديفلوبمنت بتاعته سريعه جدا جدا جدا. يعني غالبا الحاجات اللي انت في دماغك واحنا بنتكلم دلوقتي دي كلها حصلت في الشهرين اللي فاتوا يعني. فكل اسبوع في ديفلوبمنتس يعني. انا امبارح كنت بتكلم مع صديق مشترك يعني، فبقول له هي ليه انفيديا بقت غاليه قوي كده يعني، بساله فقال لي عشان هما اللي بيعملوه الناس كلها حاسه ان هي لازم تشتريه عشان على الاقل تحاول تخش في الويف ده، which is valid. يعني الحكومات بتحاول والشركات الكبيره بتحاول وكله بيحاول، فجزء منه ان انا اشتري الديفايس ده. هعمل بيه ايه بقى؟ هعمله مج ولا كتل ولا اعمل بيه اوبن اي اي؟ انا بقى وشطارتي في الامبلمنتيشن. عندي سؤال بقى، كان في حاجه مشروع قدامك حلو بس ما خدتوش عشان حرام؟ بتحصل يعني بتحصل. يعني عمرك قلت لا مش هعمل كده، ده
مش يعني بس يعني برضو هي محطوطه في شكل يعني بوليسي. يعني احنا مثلا معروف ان احنا في الشركه ما بنعملش برودكتس لالكول او تباكو او كذا. خالص. احيانا بيجي لنا ما بنعملهاش يا جماعه، عندنا بوليسي الفلانيه بس بقول حاجات يعني مثلا حواليه. لا ولا حاجات حواليها as much as possible. بس طبعا في عندك حاجات كتير بتبقى اللي هي فيها حاجات جراي، تحاول ان انت تعمل الجزء بتاعك من الشغلانه. ويعني مثلا بتعمل اي كوميرس ستور. اي كوميرس ستور ده بيبيع لشركه في اوروبا، بيبيع 99 منتج تمام، وفي منتج في منه طيب. خلاص المنتج ده مش بتاعي. يعني انا بعمل اي كوميرس ستور هدفه حاجه معينه، هو تعمل فندق. الفندق ده انشطته كلها انشطه في حاجه في في نشاط. انت كانك بتبيع فوط وحد اشترى منك فوطه عمل بيع يعني في فضل غلط يعني، فاهم قصدي؟ انت بالك يعني. بالظبط. لما بتيجي تعين وترفد او تمشي، انا عارف ان انت انسان بتهتم بالبني ادمين قوي في المنظومه عندك، يعني قريب من البني ادمين. بتعين وبترفد بناء على ايه؟ هل كلها شغل ولا ممكن يبقى حاجه؟ بصراحه كلها شغل. يعني انا في الحته دي اصلا انا مش متفق مع حته ان التعيين والرفض ده قطع عيش. ومش انا بحس ان هو الرزق في الاخر ده كده كده بتاع ربنا. وانت احيانا ممكن تمشي واحد من عندك يروح حته تانية يكسب اكتر. كتير. احيانا ممكن تخليه عندك يبقى هو بالعكس انت يعني عامل له لوك في حته مش بتاعته. فالقرارات في الحاجات دي وبشوف ان هو يعني في الاخر ما الدايمنشن ده مش مظبوط. فالدايمنشن should be about الشغلانه وقد ايه الشخص مناسب للشغلانه. ومفيش مشكله ان الشخص يبقى في حاجات محتاج يتعلمها او في فيدباك هو بيطور من نفسه فيه. بس لو هو مش الشخص المناسب في المكان المناسب، احسن له واحسن للشركه ان هو يتحرك. لو انت قدامك معاك 100 جنيه النهارده، هتستثمر ال 100 جنيه دول كلهم تحطهم في قطاعات ايه وفي بلاد ايه؟ يعني ممكن اقول لك من غير الارقام من عامه. فوق كده يعني آه. جينيريك. دول كلهم استثمار، مش هصرف منهم حاجه. دول فور انفست، استثمار فقط لا شيء. بص انا عامه انا بيرسونال ليفل مش الشركه، احب ان انا لما استثمر في حاجه ابقى مبسوط بيها. يعني انا لو قلت لي استثمر في عقار هيكسب 500% في حته انا ما بحبهاش ولا عمري استعملها، او اشتري عقار هيكسب 120% بس ابقى مبسوط بيه، انا احب اللي انا مبسوط بيه. عشان يوم ما الاستثمار ده يبوظ يبقى عندك حاجه يبقى انا مبسوط بالحاجه بتاعتي. وكبزنس. شبيه يعني انا صعب ان انا اشتري سهم في شركه انا ما بحبهاش، او سهم في شركه انا حاسس ان هي شركه بتعمل حاجه مش اكسايتد. في زيك شويه كده. احب اشتري في شركه ابقى تابع اخبارهم ومبسوط بنجاحهم حتى لو هم مش دايما بيكسبوا. فده عامه اللي انا بفكر فيه. فتاني لسؤالك ال 100 جنيه ده يعني عامه التقسيم انا بحس زي ما قلت لك لازم يكون في حاجه بسيطه للطوارئ. العقار انا ما بعتبروش استثمار بس ممكن يتحط فيه فلوس. انا بعتبر العقار ده هو التحويش بتاع العصر الجديد. ستورج او يعني بالظبط احتفاظ بالقيمه. بالظبط. الحاجه اللي انا حاسس ان انا وناس تانية كتير ما بتستثمرش فيها كفايه اسهم في البورصه في شركات ناجحه. يعني انا لما بقعد افكر انا دلوقتي روباستا بالنسبه لي شقين، شق ان انا بعمل حاجه انا بحبها وشق استثمار. طب ما انا ممكن اعمل حاجه اللي انا بحبها والاستثمار برضه ممكن استثمر في شركات تانية وراها تيمز وراها حاجات كتيره بتنجح وهتعمل لي فاليو كبيره. فيعني مش لازم استثمر في شركه اكون انا ببنيها. ممكن بص انا حاولت في موضوع البورصه ده بيرسونلي شخصي يعني، وما ظبطش معايا خالص. ليه؟ لان يعني اقول لك بناء على تجربه اتليست في مصر او بالاخص في مصر، الاخبار بتاثر على سعر الشركه في مصر اكتر بكتير قوي من من الاداء. وده حاجه ما كنتش اعرفها يعني. انا اتفاجئت بكده، ان يطلع مثلا خبر ان حسين مشي من روبوست، تلاقي السهم وقع. حسين رجع روبوست، تلاقي السهم طلع. ايا كان هي بس بتكلم على البورصه في اسواق ماتيور، بتبقى بورصه اوريدي انت في ديسيبلين معين او ان في ناس بتراجع البرفورمانس والستيتمنتس بتاعت الشركات وان انت حقك محفوظ 100% سواء. مشكله البورصه في مصر يمكن ان حجم التداول عليها ضعيف، فعشان كده اي حركه فوق حركه تحت. بس يعني ان شاء الله هيجي يوم يعني يتعمل لها اصلاح. بس عامه الاستثمار في اسهم الشركات عامه طالما دوكيومنتد بشكل مظبوط ومحفوظ وكده اعتقد ان هو حاجه كويسه يعني. واسالك سؤالين ما نخش على الطخ ده. استاذ مارك كيوبين كان عنده مقوله بيقول لك لو في حد اعتبر دايما وانت شغال ان في حد شغال 24 ساعه بيجري وراك.
هل انت عندك حاسس الاحساس ده ان في حد بيجري وراك في نفس القطاع وبيحاول يسبقك وانت بتحاول تسبقه، ولا انت مش شايف ان دي مقولة عبيطة واستاذ مارك كمان غلطان؟ كنت كده، لا هو اكيد راجل محترم، بس انا يعني مش لازم، انا نوت دريفن باي الناس التانية قوي. انا دريفن باي، يعني انا احب لو عندي اي وقت، انا فعلا انا لو عندي وقت في الاجازه ولوحدي مش مع العيله احب ان انا اشتغل. فلو عندي اي وقت احب احطه و... ومن غير يعني ما تبقى روحانيات كتير، بس هو ده في الدين بتاعنا برضه. هو لو قامت القيامه هو فيه يد احدكم فسيله فليزرع. فانت اي حاجه تقدر تعملها حتى لو انت عارف الحاجه دي محدش هيلحق يستفيد بيها، سام تعمل تعملها طالما في ايديك وطالما تعملها صح. وتعملها صح لا ده ما تقدر وبس. فانت بتعمل الخير وترميه في البحر. طب اسالك اخر سؤال ونخش على التختخه. انا اهتميت مؤخرا بالميديا شويه، وانت اظن كنت عارف التفاصيل، وركزت فيها قوي ان انا استخدمها في شغلي. وانت من الاشخاص المقله اكتر في الميديا، فاحنا ممكن نكون نقيض هنا، فانا مبسوط بكده. هل شايف ان استخدام الميديا للاشخاص والبيرسونال براندنج والحته دي كويسه، ولا هل شايف ان لا بتضر وبتاخد من الوقت وملهاش لازمه وبتبعتر الدنيا يعني على الابيض كده؟ بص، هي الميديا سلاح ذو حدين. يعني انت طبعا من علامات الميديا، مش انت قصدي اكيد شفت، والله ما قصدي. اكيد شفت الحاجات دي. بس هي انا دايما زي ما بقول لك بره حتى، المشكله ان انت مثلا الناس بتشوفك على الميديا بيفتكروا ان هو ده بس. صح، بيشوف يعني السايت بتاع ده. بالظبط نجاتي بتاع التيك توك مثلا، انا عملت تيك توك ده امبارح. بالظبط. يعني الميديا بس من غير شغل مشكله كبيره جدا. صح. انا يمكن ابتديت اللي هو ابقى اكتف اكتر على السوشيال ميديا بعد 15 سنه شغل، بعد 15 سنه شغل في روباست، اللي هو بقى عندي حاجات اتكلم عليها عشان اكبر الشغل وعشان اجرب ناس اكتر بشغلنا. فدي يعني البالانس از جود، لان الميديا كمان بتبوظ الواحد، بيجي له احساس بالنجاح وهمي. مش حقيقي في اللايكس. يعني انا الاقي فيديو عندي عامل 5 مليون مثلا، عايز ان انا ممكن اخش دلوقتي السوبر ماركت اديله 100,000 فيو واخد شويه ميه، فاهم؟ وده مش حقيقي يعني. بيبقى حقيقي بقى لما انت تقرر ان انا هشتغل يعني الكونتنت ده يبقى شغلتي، يعني هستعمل ده بقى دلوقتي. بس لو بني ادم وستارت ابس كتير على فكره من اللي كراش هم نفسهم من الميديا، يعني اتعاملوا مع نفسهم على ان هم نجحوا خلاص، هم لسه ما نجحوا. هي بس ميزتها ان انت بتبقى يعني مكنه تسويقيه لحاجه. لا صح، وهي يعني هي مهمه في الوقت الصح، لان في ناس كتير بالنسبه لي في شاطره. اكزيتس بقت مهم، يعني انت فاهم الشغلانه نعم دي مختلفه، صح. بس هي فعلا زي ما انت بتقول بتفتن كمان. هي بتخليك تحس ايه ده حلاوتي يا جمالي، تروح واخد بقى على دماغك وترجع تسعد كله. بس هي طبعا لما تحب ان انت تجو ريجنال وكده لازم تبقى في ميديا، لان انت خلاص لو بتشتغل في بلدك بالنتورك بتاعتك الناس عارفاك. بس انت لو عايز تروح اماكن تانية لازم تعرف تروح غير ببيرسون. لازم تريتش اوت. واحنا في مصر كمان عندنا البرودكتس مربوطه باشخاص. يقول لك التلفزيون بتاع الحاج محمود العربي، اه انا رايح العب كوره عند محمود الخطيب. يعني. فهو بالنسبه له بيحبوا قوي اسوسييت. بس على فكره ده مش عندنا بس، يعني هو دلوقتي مايكروسوفت بقت بتطلع ساتيا هو اللي يطلع يقول هو اناونس، اوبن اي اي سام التمان مش عارف صح. الناس بتحب ايلون ماسك لبعض، الناس بتبيع لبعض، والسوشيال ميديا بلاتفورم زي بوزيشن ده اراوند البني ادمين مش اراوند الشركات. وده مأثر جامد. يعني لما ايلون ماسك اشترى تويتر مثلا، لو كان فتحي عبد الوهاب مثلا ممثل هو اشترى تويتر ما كانش هيبقى بنفس السعر مثلا. يعني بحب فتحي عبد الوهاب بس قصدي يعني كاكزامبل يعني. احنا في كل حلقه بنحب نعمل فقره كده انا بسميها التخطخه، يعني اللي هو سؤال ويترد عليه اه او لا او دي ولا دي. فهناخد مع حسين كده 7 تخطيط كده. تدير شركه ستارت اب وتكبرها، ولا تدير شركه كبيره كوربريت فيها 20 30 الف موظف وتبقى انت السي او بتاعها؟ بس انا ما قدرتش الشركه كورب، بس انا اللي احبه ان انا يبقى عندي سبيس ان انا اتحرك، يبقى عندي سبيس ان انا اعرف ان انا اشتغل مع التيم تو ديليفر سبيسيفيك بلان وكده. لو كوربريت سام هاو عندك ماجيكلي الطريقه دي، انا معظم اصدقائي اللي في الكوربريت بيبقى دايما الاجنده بتتحدد على حسب مديره. صح. ودي حاجه انا ما عنديش مشكله فيها وانا بورد ليفل، يعني اللي هو بيقابلك كل كوارتر او انتم متفقين على 3 يير بلان، انما كل اسبوع او كل يوم ايه اللي بيحصل دي حاجه انا ما بحبهاش. فاعتقد ان انا يعني افيد اكتر في الستارت اب انفايرمنت. لا لو هتنقي حاجه، اما شخص ذكي ومش سالك او شخص سالك ومش ذكي. لا اللي مش سالك ده مستحيل، يعني بلاش تظبطه. في ناس كتير جدا شاطرين بس بيبقوا توكسيك
دول المشكله ان هو ما بيبقاش هو بس المشكله معاه، هو يبتدي ينشر الوباء في المكان. فدول اذا نو برينر. فلازم يبقى واحد كويس وشاطر، او واحد يبقى كويس ومستعد يتعلم. ما هو قليل، ما هي دي ده تشالنج. ما هو ده لو ده مش تشالنج كان كل الناس عملت شركات وكل الشركات طارت. كان في واحد صاحبي قال لي زي عامل زي الرغيف كده مقسوم 4، في جزء ذكي وجزء يعني كده ذكاء وهنا طيبه، فاهم؟ فربع الرغيف اللي هو ذكي وطيب ده امسك فيه. تدير مجموعه صغيره ذكيه ولا مجموعه كبيره اقل ذكاء عدد؟ اكيد مجموعه ذكيه حلوه، بس برضه انا يعني بص، انا عندي مشكله دايما الناس يقولوا لي انت احيانا ما بتبقاش فوكس، بس ليه ما يبقاش في كذا مجموعه ذكيه؟ طبعا يعني حلو ان انت يبقى في كذا مجموعه، كل حد شغال على مشروع، والمشاريع دي ايفنشلي بتتكامل مع بعضها. ودي فكره الايكو سيستم عامه. يعني طبيعي ان المجموعات الصغيره الذكيه دي تبقى كل واحده منهم شركه وبيكولابوريتوا مع بعض، وده بيسلم لده، وده بيعمل مرحله وده بيعمل مرحله تانية في الفاليو تشين اند سو اون. بس ديفينتلي مش مجموعه كبيره ومش ذكيه. يعني ليه؟ يعني حاسس هو الموضوع مش موضوع عدد يعني. كده توك في ايفنت مهم او ميتنج للكلاينت مهم ولازم تاخد واحد هتاخد تاني؟ يعني غالبا لو في توك بايفنت باسمي لازم احترم صاحب الايفنت. اكيد يعني كلاينت ميتنج كبزنس فاليو هو اهم بالنسبه لي، بس كلاينت ميتنج دايما التيم يقدر ان هو يهندل الكلاينت ميتنج. بس التاني ده مرتبط بان انا اكون موجود بشخصي يعني. بس في المطلق انا ما بحبش اتكلم في الايفنتس قوي يعني. وكمان في مبالغه في الايفنتس مؤخرا يعني بيني وبينك. يعني لو في شخص عندك شاطر قوي في الشغل بس عمل مصيبه، تفوتها وتقول ممكن مفيش مشكله هتعدي، ولا اللي بيعمل مصيبه ده يفضل يعمل مصيبه كل مره؟ حسب انتشنال ولا غلطه. انتنشن. لا انتشنال ليه افوتها بقى اعملها تاني. يعني لا تعطي يعني لو غلط لا يعني فول مي وانس شيم اون يو، فول مي توايس شيم اون مي. طيب اسالك اخر سؤالين وعشان بس ايه نقفل وقتك ووقت البني ادمين يعني. انا مبسوط والله. ربنا يحفظك يا حبيبي. انت كنت من الناس اللي كانت في وقت من الاوقات ابطأ من معظم الناس اللي حواليها، فلو انا قلت لك هسلمك شركة فيها 100 مليون دولار دلوقتي حالا، هتصرفهم بسرعة وتسبق الباقيين، ولا هتمشي بالراحة خالص في اللحظة دي، ولا هتمشي بالراحة خالص وتوصل وقت ما توصل ومش مهم خالص مين بيعمل ايه؟ بس على حسب الهدف. بس انا عامه يعني لو الموضوع ما فيهوش حاجه، افضل ان انا اولا لو اقدر امشي بفلوسي على ان انا يبقى عليا دين 100 مليون دولار. ريز يعني I would raise لو عندي حاجه فيري كلير، والسرعه اذا ميك ات اور بريك ات. يعني هو انا يا اما اعملها دلوقتي يا اما خلاص الماركت ده هيكون راح. I would raise. بس جنرالي لو حاجه مش هتفرق، انا عملتها دلوقتي في 6 شهور او عملتها في 3 سنين، بس اعملها at my own pace، هعملها في 3 سنين at my own pace. الا لو ال3 سنين دي يعني يكون الماركت. بس مش هتدوس وتعتمد انك تلم من بره يعني. لا اصل انت ما تقدرش تدوس على طول، هتدوس دوسه وبعدين ما هتكركر. طب اخر سؤال، انا عارف ابنك عندك ابن اكبر شويه اللي هو فضل، تحب فضل يطلع زيك تك وروبوستا وكده، ولا تحب ان هو يعمل اللي هو عايزه ويبقى عنده مطلق الحريه؟ لا احب ان هو يعمل اللي هو عايزه. انا بحس ان الولاد عامه دول بحس ان هم مش يعني انت مسؤوليتك بس ان انت توفر لهم جايدنس في مرحله معينه، بس هم مش بتوعك يعني هم بتوع حلوه الكلمه، بتوع المجتمع. وكل بني ادم عنده جينز، وفي عيال كتير بتختار تعمل اللي اهاليهم عملوه، وفي ناس بيعملوا حاجات تانية مختلفه خالص. ف you cannot do it. بس مش عايز تسيطر يعني؟ لا خالص، بالعكس. يعني اتمنى يعني لو طلع رسام او مغني يطلع رسام او مغني. يعني هنتكلم. حسين شكرا ان انت كنت معانا النهارده. يعني دايما انا باخدك اكزامبل في الميكس بتاع المال الحلال، كنت يعني من اوائل الناس اللي انا فكرت فيها. انا انبسطت جدا بصراحه. يعني لما قلت لي على التوبيك بتاع البودكاست ما فكرتش مرتين. ربنا يخليك. ومبسوط جدا بالكونتنت اللي انت بتعمله. اعتقد ان هو بيوصل للناس، والناس بتحس ان هو طلع من قلبك. يعني في ناس ما بتحبوش خالص، بس لو في واحد بس هيفضل يسمعه هفضل اعمله يعني. انا لازم اعترف لك ان انا at some point ما كنتش بحبه، بس مؤخرا حبيت. ده صرف. انا بقيت اصرف بس يعني رفعت المستوى. لا بقى متركز في حته، وبقى طالع من خبره معينه، وفعلا الناس بتستفيد بيه.
ربنا يخليك يا حسين. دي كانت حلقة من بودكاست المال حلال، وبإذن الله هيبقى في حلقات أكتر وأكتر مع ضيوف بتقدر تجمع ما بين البيزنس أو المال والأساسيات أو الأصول بتاعة مراعاة الناس وكده. فشكرا إن أنتم معانا، وشكرا حسين. شكرا يا جيت. شكرا.